سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ j'espère تكونوا مزيانين، صحتكم لاباس. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في القناة ديالي يوميات بفي شهوده. صراحة غبرت عليكم واحد شوية وعاد توحشت نصور. كنت شحال هادي كنبقى نشوف les youtubeurs كيبقاو يقولوا والله الا توحشتكم توحشتكم توحشت نصور، كنقول كيجيوني بحال كيزيدوا فيه، ولكن بصح والله العظيم فاش كتدخلوا لهذا العالم كتوحشوا تهزوا التليفون وتصوروا وتهضروا، حيت صافي كتولي واحد l'habitude. المهم انا غبرت واحد شويه. هاد السيمانة اللي دازت الصراحة كان ال moral عندي طايح بزاف، surtout مع كنظن كلشي تاثر بالموت ديال صلاح الدين الغماري، الله يرحمه يا ربي ويوسع عليه. جاتني واحد الصدمة كبيرة وبحال العقل ديالي ما قدرش يتقبل ليا داك الخبر، ودخلت في واحد العزلة وبقيت غير كنبكي وداكشي، زعما جاتني شوية قاصحه. كنتمنى يا ربي ترحمو وترزق العائلة ديالو الصبر. كنظن راه المغاربة كاملين تاثروا بهاد القضية هذه. المهم اليوم غادي نديكم معايا لواحد البلاصه. المهم هاد البلاصة هادي ماشي شي حاجة اللي زوينه، ولكن المهم بغيت نتشاركها معكم باش كيف ما كانت النتيجه. المهم هانتوما غتحضروا معايا. تخالطت مع ناس اللي جاتهم كورونا فيروس، وكنظن حتى انا واقيلا تقاسيت، ما عرفتش، ما متاكداش مزيان. بالنسبة للاعراض مازال كنشم وكنتذوق مزيان، ما عندي لا سخانه لا والو، ولكن عندي واحد الحاجة هو التنفس بحال هكا، بحال قلتو مثلا كيوقف ليا التنفس في واحد البلاصه. ما عرفتش واش غير psychiquement لحقاش انا عرفت راسي زعما مخالطة، او لا بصح يعني الفيروس زعما فيا وهو اللي كيدير ليا هكا، والله ما عرفت. المهم انا باش نحيد هادشي كامل غادي نمشي ان شاء الله باش ندير le test. دابا انا déjà شديت ال rendez-vous وصافي، وغادي نمشي ان شاء الله نديرو. صراحة خايفة شوية من داك le test ديال النيف، ما عرفت كي غيكون داكشي، ولكن شوفوا كيف ما كانت النتيجة الحمد لله على كل حال، والله انا راضية بقضاء الله وقدره. المهم هانتوما معايا في هاد النهار. هذا يكون الخير هذا. خلعت مني هي خلعه. ما تخافي عرفتي والو. تعرفيني انا مع خوافه. عرفتي واحد المرة كنت غنفتح، كانت عندي واحد l'opération جلست ديال البنان وسميتو وهابطين لي ال bloc ويقول لي واحد الراس سيري هربي، والله ما هربتش. عارفه. المهم حنا نمشيو دابا. يلا. يكون خير ان شاء الله. لا ماما، شوية عليك شويه. المهم الحمد لله داز، وصراحة جاني صعيب شي شويه. عرفتي عينيا دمعوا، عينيا دمعوا وبديت كنكحب، واخا انا ما فياش الكحبه، mais c'est normal حيت داكشي كيتخشى ليكم في نيفكم راه حاجة عاديه. الحمد لله على كل حال. المهم انا طلعت دابا للطوموبيل باش غادي نرجع للدار باش نتسنى ان شاء الله ال résultat في العشيه. قالوا لنا غادي تخرج تقريبا مع ديك 8، يصيفطوا لنا ال résultat في ال Gmail. جيت لهنايا غير باش ناخذ داكشي ديال، المهم داكشي ديال التعقيم، كاين l'alcool وداكشي، وليني ضروري ندير القرنفل والكاليبتوس و الشيح وداكشي. المهم ندير في الدار باش الا كانت شي حاجة نحاولوا désinfecter وصافي. voilà هادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا حتى نمشي للدار، الا كانت شي حاجة ما تصور نصورها لكم. المهم رجعت للدار. غادي خصني ضروري نجمعها لان الصباح ما جمعتهاش كما قلت لكم. une fois فقت مشيت نيشان باش ندير هكا le test. المهم لبست البيجامه، صراحة سخونة بزاف، ما عنديش صراحة مع هاد le genre ديال البيجامات هكا اللي كيكونوا سخون كيزيدوا يغلطوك وحتى كيكونوا ثقال، ولكن راه كاين واحد البرد هاد الايامات اللي زعما vraiment قاصح شي شوية، ضروري خصنا نردو البال من البرد. المهم خصني نجمع الدار. عرفتوا داك الاحساس ديال فاش كيكون خصك ضروري ديري واحد الحاجة وانت ما قاداش اولا ما راشقاش لك عليها، ولكن هي تابعك تابعك، الا ما درتيهاش دابا غادي ديريها من بعد، اللهم تحيديها عليك. صافي غادي ندوز نجمع دغيا الدار. ما مروناش بصراحة بزاف، عندي غير شي حوايج خصهم يتطواو ونغسل واحد الماعن. والبيوت ديك الدورة خفيفة اللي كندور هكا اللي كندير ليهم، زعما ما مرونينش بزاف. وغادي صراحة بالنسبة للغدا انا غادي ندير غير واحد، غنسخن غير واحد la soupe ديالي كانت بقات ليا هكا من البارح. هاد الايامات زعما اختكم راه كتاكل داكشي healthy والخضره و les soupes. المهم على الله غير نكمل، ما بقيتش كنبغي نلتزم نقول غادي ندير شي حاجة ولا ندير sport ولا غندير هادي ولا غندير ريجيم ولا غناكل ماكله صحية ولا هادي، لانني à chaque fois كنقول حاجة غادي نديرها وما كنلتزمش، غنديرها وما كنلتزمش، صافي حتى ما بقيتش كنبغي نقول غادي نديرها. كنمشي normal، جات هذيك الحاجة هي هذيك، قديت انني نديرها هو هذاك، ما قديتش المهم راني حنا عايشين صافي. donc باش ما نبقاش نقول لا انا لي علاش هاد الحاجة قلت غنديرها وصدقت ما درتهاش ولا هادي وصافي. يلا يلا، المهم دابا شي 4 تقريبا. كما قلت لكم غادي نوض غادي نتغدى هو الاول، عاد نجمع الدار ناخذ شوية l'énergie ونتسناو le test ال résultat ديالو. صراحة بحال نقصت عليه واحد 50% ديال الخلعه، ما عرفتش علاش. فاش درت le test واخا هذيك ديال النيف وداكشي كتجي شوية صعيبة كما شفتو، ولكني ما عرفتش نقصت عليا خلعه. في الاول كانت شادني خلعه اكثر من ما عرفتش كيفاش نشرح لكم هذاك الاحساس ديال واش فيا واش ما فياش، واش فيا واش ما فياش، هو اللي كيبقى مبرز لكم الراس. اما الحاجة كتعرفوا soit فيكم ولا ما فيكمش كتهناو. وحتى داك le test حتى هو راه واحد ال pas اللي كان خصني نديرها ودرتها حتى هي تهنيت منها. voilà هادشي اللي كاين. dernièrement ناضوا ليا صراحة الحبوب بزاف هنايا، ما عرفتش واش غير مع ال bavette ولا ما عرفتش واحد الحبوبه هنايا، وانايا يدي كياكلوني كنبقى قيس فيهم. المهم ما نطولش عليكم في الهضرة وندوز دابا نكمل داكشي الاخر اللي باقي عندي. انا رجعت معكم وغنبان لكم بدلت حيت دخلت دوش. المهم البنات خرجت لي ال résultat négatif، ولكن malheureusement la famille ديالي خرجت لهم positif و ما عرفتش ما نقول والله. ماما، بابا، خويا، اختي، كلشي الدار، même العائلة ديالنا، خالتي وعمي، كلشي خرجت لي positif. وصراحة مخلوعه عليهم حيت بابا كما قلت لكم ديك المرة كان مريض، واختي حتى هي شوية عيانه. المهم كيتقادى الكلام كتقادى الهضره، ولكن الحمد لله على كل حال، قدر الله وما شاء فعل. كنتمنى لهم الشفاء العاجل. امينه اللي كتشوفوا معايا بنت خالتي حتى هي خرجت لها négatif، donc غادي نطرقها راجلي باش يجيبها معاه باش تبقى معايا هنايا. المهم هضرت معاها كتبكي مسكينه، طيحت عليا الدم والله العظيم، بقات فيها ماماها وباباها وش انا بقى فيا. دابا اللي صعيب في هذا الشيء هو ماشي المرض بحد ذاته، c'est هذاك الاحساس اللي كتحسوا به ديال ما تشوفوهمش، هما غيتكونفينا وهادي ومساكن. كنترجوا الخير سيدي ربي، يا ربي يا ربي تشافي كاع الناس اللي مرض. والله الا مشى ليا ال moral، ولكن الحمد لله الحمد لله كنحاول نصبر راسي. انا دابا دخلت غير هذا خصني، ما عنديش خاطر كاع نصاوب شي حاجه، وليني ضروري خصني نطيب العشاء، ما عندي ما ندير. شوفوا الليمون كنحاربوا كورونا، كنا ديما كناخذو زعما على حساب la vitamine C. المهم راه واحد الحوته جبدتها غادي نحاول نطيبها دغيا vite fait، نديرها في الفران على حساب راجلي غادي يجي باش يلقى هكا باش يتعشى وصافي. هادشي اللي كاين، هذا هو النهار كيفاش داز. المهم دعواتكم معنا. المهم صافي حنا وجدنا هكا العشاء، هاي الحوته اللي قلت لكم. واخا صراحة ال moral ما كاينش ولكن c'est pas grave. امينه امينه. انا مع négatif. امينه حتى هي جات عندنا باش تبقى معنا ان شاء الله، نتمناو لهم الشفاء العاجل يا ربي. الله يشافيهم. المهم هذا هو la vidéo ديال اليوم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، حضيو راسكم، ردوا البال صحتكم ودعواتكم معنا. شكرا لكم بزاف، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، بسلام عليكم.